اللهم لك الحمد أنت نور السماوات والأرض ومن فيهن، ولك الحمد أنت قيوم السماوات والأرض ومن فيهن، ولك الحمد أنت فاطر السماوات والأرض ومن فيهن. اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله، وإليك يرجع الأمر كله علانيته وسره. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا، ولك الحمد أولا وآخرا وظاهرا وباطنا. اللهم لك نصلي ونسجد، وإليك نسعى ونحفد، نرجو رحمتك ونخشى عذابك، إن عذابك الجد بالكفار ملحق. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا برحمتك واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما بقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا، ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا عبيدك، اللهم إنا عبيدك، اللهم إنا عبيدك، بنو عبيدك، بنو إمائك، نواصينا بيدك، ماض فينا حكمك، عدل فينا قضاءك. نسألك اللهم بكل اسم هو لك سميت به نفسك، أو أنزلته في كتابك، أو علمته أحدا من خلقك، أو استأثرت به في علم الغيب عندك، أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا. اللهم ألبسنا به الحلل وأسكننا به الظلل، واجعله قائدنا إلى جنات النعيم. اللهم من علينا بحفظ القرآن، اللهم من على أبنائنا بحفظ القرآن، اللهم من على إخواننا وزوجاتنا بحفظ القرآن يا ذا الجلال والإكرام. اللهم يا ذا البطش الشديد، يا ذا البطش الشديد، يا جبار السماوات والأرض، يا قهار السماوات والأرض، يا منتقم، يا عظيم
كل ممزق. اللهم احصهم عددا واقتلهم بددا ولا تبق منهم احدا. اللهم ارنا فيهم يوما اسودا. اللهم مزق عروشهم ودمر قوتهم وخالف بين قلوبهم. اللهم اكسر شوكتهم. اللهم اجعلهم واموالهم غنيمة للإسلام والمسلمين يا رب العالمين. اللهم يا ناصر المؤمنين، اللهم انصر إخواننا المجاهدين في كل مكان. اللهم انصرهم وأيدهم في كل مكان. اللهم انصرهم في الشام، وانصرهم في بورما، وانصرهم في فلسطين وفي كل مكان يا رب العالمين. اللهم إن الأرض أرضك والأمر أمرك والفعل فعلك. اللهم انصرهم وأيدهم يا رب العالمين. اللهم أمن خائفهم. اللهم ارفع رايتهم. اللهم اجمع كلمتهم. اللهم وحد صفهم. اللهم انصرهم على عدوك وعدوهم يا ناصر المؤمنين. اللهم يا رحمن يا رحيم، اللهم ارحم إخواننا وأخواتنا الأسرى في كل مكان. اللهم ارحمهم يا رحمن يا رحيم. اللهم فك أسرهم وتول أمرهم. اللهم اجمعهم بأهليهم عاجلا يا رب العالمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين. اللهم ارحمنا وإياهم يا رب العالمين. اللهم يا رب العالمين من علينا ببر الوالدين. اللهم من علينا ببر الوالدين. اللهم اسع الوالدين. اللهم اشف أمراضهم ويسر أمورهم واقض حوائجهم وفرج همومهم. اللهم يسر أمورهم. اللهم اختم لنا ولهم بلا إله إلا الله يا رب العالمين. اللهم يا مجيب الدعوات، اللهم يا قاضي الحاجات، اللهم يا عظيم الأعطيات، يا صاحب المن والفضل، يا صاحب الجود والإحسان، يا غني ونحن الفقراء، يا عزيز ونحن الأذلاء، يا كريم ونحن البخلاء. سبحانك ما أعظمك، سبحانك ما أرحمك، سبحانك ما أكرمك، سبحانك ما أحلمك. اللهم يا مجيب الدعوات، اللهم يا سميع يا قريب، اللهم يا خير الراحمين، يا خير الغافرين، يا خير المانحين، يا خير المتجاوزين، يا خير العافين. اللهم اعتق رقابنا من النار. اللهم
يا سميع يا سميع يا بصير يا الله، ترى مكاننا وتعلم حالنا وتعلم شكوانا، وأنت الآن تسمع دعاءنا يا الله، يا علام الغيوب، يا من تعلم السر وأخفى. اللهم لا تردنا خائبين، اللهم لا تردنا خائبين، اللهم لا تردنا خائبين ولا عن بابك مطرودين. اللهم تقبل طاعتنا، اللهم تقبل صيامنا وقيامنا يا أكرم الأكرمين. اللهم اجبر مصابنا في رحيل رمضان، اللهم اجبر مصابنا في رحيل رمضان، اللهم اجبر مصابنا باعتاق رقابنا من النار. نعوذ بالله أن نكون من الممنوعين من عتقك. اللهم إنا نعوذ بك أن تحرمنا من عتقك. اللهم لا تحرمنا فضلك، لا تحرمنا كرمك. اللهم تجاوز عنا، تجاوز عن تقصيرنا. اللهم إنا نشكو حالنا إليك، اللهم إنا نشكو حالنا إليك. اللهم تقبل منا. اللهم إننا نلح في الدعاء، إننا نلح عليك، إننا نطرق بابك، إننا وقفنا بجنابك يا الله. أعتق رقابنا من النار يا أكرم الأكرمين. اللهم يا مقلب القلوب والأبصار ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مصرف القلوب صرف قلوبنا إلى طاعتك. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم وسلم على